السلام عليكم. قبل ما نبدا ان شاء الله هاد الفيديو هادي، الا عجبكم المحتوى وبغيتونا نكملو ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناه، وذلك بالضغط على الزر تاع ابوني وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد درناه. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدم معكم لي زيكزيرسيس بالنسبه لو بروميير كور اللي هو لونسومبل ان اي كونوسيون اون اريثميتيك. اذا اول اكزيرسيس بعدا نقول لكم لي زيكزيرسيس اللي غنخدمو. اذا غنخدمو ليكزيرسيس 1 عندنا تقريبا 14 لي زيكزيرسيس تاع اكزيرسيس اللي هما هادو اللي غيبانو لكم. إذا نرجعو ليكزيرسيس 1. إذا غنحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 1. إذا بالنسبة للبروميير كيسيون شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا ديتيرميني لو نومبر بير اي لي نومبر امبير بارمي لي نومبر سويفون. عطاونا 16485. قالوا لنا واش هذاك نومبر بير ولا امبير. اذا باش هذا نعرفوا واش نومبر بير ولا امبير يكفي اننا نشوفوا رقم الوحدات اللي هو لو شيفر دونيتي اللي هو 5. اذا بويسكو لو شيفر دونيتي اللي هو 5 كيدير 5 امبير، دونك راه لو نومبر كامل اي امبير. اذا اون 16485 مالو اي امبير. علاش؟ لان لو 5 شيفر دونيتي هو 5 امبير. شوفوا لو نومبر الثاني، النومبر الثاني هو 36650. اذا باش نعرفوا واش بير ولا امبير يكفي عاوتاني اننا نشوفوا لو شيفر دونيتي رقم الوحدات اللي هو صفر. اذا بويسكو صفر كي داير صفر واش بير ولا امبير؟ صفر هنا كنعرفوا بانه اي بير. اذا بويسكو لي زيرو تما اي بير، دونك العدد كامل كيدير اي بير. دونك اون 36650 مالو قلنا اي بير عدد زوجي. دابا نشوفو 15 مضروبه في 1731. هنايا شنو خصكم ديروا؟ كاينه واحد الميثود اللي هي نايف شي شويه. شنو هي نمشيو نحسبوا داك العدد، ولكن حنا ما محتاجوش نحسبوا ديك الطريقه هذه. ماشي ديما خدامه. علاش؟ لان يقدر يعطيك تما لو برودوي تاع دي نومبر اللي هما كبار، غادي تهز آلة حاسبه غادي تسطلك آلة حاسبه ما تقدرش تحسب لك داكشي. دونك خصك تخدم دماغك شي شويه. نعطيكم لا ميثود اللي غنديرو في هذا سميتو. اذا نتبعوا معايا كيفاش غادي نديرو الجواب. اذا قلنا ما غاديش نحسب داك العدد، ولكن غادي نعرفوا واش هو بير ولا امبير. قلنا 15 مع 15 مالو هذا اي امبير. اي كي داير داك العدد الاخر 1731 تا هو امبير. اشنو كنعرفوا على لو برودوي تاع دو زونتي امبير؟ اذا قلنا يكون اذا امبير غادي غندير بين موقفين بحال قاعده امبير فوا امبير. واش كيساوي بير ولا امبير؟ اذا هذه القاعده درناها في دوك لي فيديو الاولانيين كتعطينا هذه امبير. اذا بيسكو هنا 15 امبير وهذا امبير، دونك لو برودوي تاعهم غادي يكون امبير. يكون الور 15 مضروبه في 1731 مالو اي امبير. بلا ما نحسب داك العدد شحال كيساوي غندوزو ل 11 مضروبه في 94 كيدير 11 امبير. كيدير 94 بير. لو برودوي تاع امبير فوا بير اش كيعطينا بير وبلا ما نحسبوه العدد. علاش؟ لان في لو دي اس ولا في الفرض يقدر يعطيك لو برودوي تاع شي اعداد هو اللي هما كبار. غتهز آلة حاسبه ما تقدرش تحسب لك داكشي، خصك شي بي سي ولا باش تحسب داكشي. دونك اش غنديرو هنا؟ غنحاولوا نستعملوا دماغنا شي شويه. دونك اون 11 مالو اي امبير. 11 راه عدد فردي. اي 94 اي بير. اي بويسكو بما ان بويسكو اذا كيدير نستعملوا هنا واحد القاعده غندير بين المعقوفتين امبير فوا بير. اش كيعطينا هذا؟ قلنا كيعطينا بير. الور 11 مضروبه في 94 مالو اي
بير. اذا حنا جاوبنا بلا حسبوا. دابا غندوز لا كيسيون ديال لا كيسيون ديال شنو قال لنا. اذا غنديرو بتيتا. قلنا ديتيرمين لو شيفر اكس بور كو داك العدد 5302 اكس سوا ديفيزيبل بار 9. داك الاكس قلنا مالو لو شيفر ياك. دونك اول حاجه اش غنديرو ديتيرمينو لو اكس بحيث داك اكس ابارتي لين اشنو قلنا لو شيفر. دونك ولا شنو هما لي شيفر اللي كاينين. كاين 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. عندنا 10 تاع لي شيفر اللي هما هادو صافي. دوك باش نعرفوا داك العدد 5302 اكس راه ديفيزيبل بار 9 دابري لي كريتير تاع الديفيزيبيليتي. خص يكون داك لا سوم تاع لي شيفر لا سوم تاعهم خص يكون ديفيزيبل بار 9. دونك اش غنديرو نمشيو نخدمو بالنسبه لو زيرو. اذا بور اكس ايكال 0 اون. اذا غنمشيو نديرو لا سوم تاع لي شيفر تاع داك العدد اللي هو 5302 اكس. غنمشيو نديرو 5 بلس 3 بلس اكس بلس 2 ونحسبو شحال غنعطيو الاكس. اكس غنعطيوها 0. دونك غتعطينا 5 زائد 3 زائد 0 زائد 2 ونحسبو. 5 زائد 3 هي 8. 8 زائد 0 هي 8 نيت. 8 زائد 2 هي 10. واش 10 ديفيزيبل بار 9؟ اذا باش نعرفوا واش هذا العدد كامل، باش نشوفوا هذا العدد كامل واش ديفيزيبل بار 9 ولا لا، غنمشيو نحسبوا لا سوم تاع لي سي شيفر اللي هو هذا عطانا 10. الا كان داك لا سوم ديفيزيبل بار 9 دونك راه العدد كامل ديفيزيبل بار 9. سينو راه العدد ني با ديفيزيبل بار 9. اذا عندنا 10 ني با اذا 10 ني با ديفيزيبل بار 9. اذا كوم بما ان كوم شنو 10 ني با ديفيزيبل بار 9 الور اكس ما عمره ما يساوي 0. اذا هاد الحاله تاع يكون اكس داك لو شيفر يكون كيساوي 0 راه ما خداماش. ندوزو الحاله اخرى هي يكون بور شنو بور اكس ايكالا 1. كنظن واقيلا راه صافي فهمتوا لا ميثود. دوك هنا غير غادي نضيعوا الوقت صافي. دونك قلنا شنو 5 زائد 3 زائد اكس زائد 2. صراحه ما واش عندي الجواب دونك ضروري خصني نريديجي هادشي. دوك عشان نحاول نسربي شويه. دوك تعطينا 5 زائد 3 بلاصه اكس نعطيو 1. واش عطاتنا 11. واش 11 ديفيزيبل بار 9. دوك نكتبوها ثاني كوم 11 ني با ديفيزيبل. واقيلا خص واحد البا هنايا بار 9 الور اكس ما عمره ما يساوي لو 1. دابا غندوزو بالنسبه لجوج بوغ اكس ايكالا 2 قلنا 5 بلس 3 بلس اكس بلس 2 شحال عطاتنا 12. واش 12 ديفيزيبل بار 9. دونك بلا ميم ريداكسيون غنديرو كوم 12 ني با ديفيزيبل بار 9 الور اكس ما عمره ما يساوي غتعمروا هادشي لراسكم. دونك اكس ما عمره ما يساوي جوج بور اكس كتساوي 3. قلنا شنو غنمشيو نحسبوا لا سوم تاع لي شيفر تاع هاد العدد. عطينا 5 بلس 3 بلس اكس بلس 2 غادي تحسبوا غادي نلقاو 13. اذا واش 13 ديفيزيبل بار 9. دونك غنكتبوها ثاني الور بويسكو 13 ني با ديفيزيبل بار 9. دونك غنعطينا دونك راه الور غنوصلوا في الاخر بان اكس راه ما يمكنش يكون كيساوي 3 بور اكس تيكالا 4. دونك غنحسبوا داك لا سوم تاع لي شيفر تاع داك العدد 5302 اكس عطينا 14. واش 9 ديفيزيبل بار 14 دونك اكس الور اكس ديفيرون تاع شنو ما عمرو ما يساوي 4. نظركم شحال غنعطيو الاكس باش نلقاو شي ديفيزيبل تاع 9. خص يكون داك خصنا نلقاو 18. دونك غنقص قربنا ل 18.
عطينا 15 وغنقولوا بويسكو 15 ني با ديفيزيبل بار 9 الور اكس ما عمره ما يساوي، لا هنا 5 عطينا 15 دونك اكس ما عمره ما يساوي 5. شحال وصلنا ل6؟ إذا بور إكس إيكالا 6 قلنا 5 بلس 3 بلس إكس بلس 2 شحال غادي نلقاو؟ يعطينا 6. لقينا أنا 15 دوكا نلقاو 16 و 16 ديفيزيبل بار 9 غنقولو بويسكو 16 ني با ديفيزيبل بار 9 غنقولو نوصلو في الآخر غنقولو راه ألور إكس ديفيرون دو 6 بور إكس إيكالا 7. شحال غنلقاو؟ غنلقاو إذا قلنا نلقاو 17 اللي عطينا الإكس 7 نلقاو نفيريفيو 5 زائد 3 8 8 زائد 2 هي 10 زائد 7 هي 17. إذا غنلقى نقولو عاوتاني هنا بويسكو 17 ني با ديفيزيبل بار 9 ألور إكس ما عمرو ما يساوي 7 فور إكس إيكالا 8. قلنا 8 5 زائد 3 زائد إكس زائد 2 غادي نلقاو شحال؟ غادي نلقاو 18. واش 18 ديفيزيبل بار 9؟ إذا غنكتبو هنا بويسكو كوم ولا بيسكو بحال 18 ديفيزيبل في هاد الحالة ديفيزيبل بار 9 ألور ها حنا لقينا واحد لو شيفر إكس. إذا إكس يقدر يكون كيساوي 8 وإلا عطينا الإكس 9 إلا رديتو لبنا شنو الحالة اللي بقات هنا؟ بقات لنا الحالة تاع إكس يكون كيساوي 9 حيت هو تا هو شيفر. قلنا 5 بلس 3 بلس إكس بلس 2 غنلقاو هي 19. واش 19 ديفيزيبل بار 9؟ لا دونك إكس ما عمرو ما يساوي 9. إذا شنو هو اشنو نرجعو دابا للسؤال. إذا اشنو هو لو شيفر إكس باش يكون هذاك ديفيزيبل بار 9؟ نكتبو دو ولا بار سويت وصلنا نتيجة دو le chiffre x pour que 5302 x soit divisible par 9 اشنا هي 8. دابا غندوزو ل بي قالوا لنا comment choisir le chiffre y pour que 5320 soit divisible par 9 et 2. إذا شنو كيدير داك الإيكغيك شيفر ياك؟ دونك أون إيكغيك غيكون إيكغيك كيساوي واحد في هاد العدد، 0 ولا 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6 ولا 7 ولا 8 ولا 9. إذا هذاك العدد كيدير؟ قلنا قالوا لنا حددوا إيكغيك باش يكون هذا العدد هذا 5300 و Y20 سوا ديفيزيبل بار 2. إذا باش يكون داك العدد ديفيزيبل بار 2 خص يكون لو شيفر دونيتي تاع هذا. شنو هو لو شيفر دونيتي تاع هذا؟ هو إيكغيك. إذا خص يكون داك الإيكغيك خص يكون بير. إذا قلنا 5300 و Y20 ديفيزيبل قابل للقسمة بار 2. إذا ألور إكس غيكون كينتمي لحدا هادو. إذا اش غنديرو هنا؟ إكس هذاك لو شي هذاك نسيت هنايا ماشي إكس هنا إيكغيك خص يكون إيكغيك بير. إذا غيبقى لنا غير 0 غنحيدو دوك لي زامبير اللي كاين هنا تبقى لنا 2 4 6 8 صافي هادو هما اللي بقاو. غيبقى لنا 0 والجوج ها هي والربعة كاينة 6 و 8 مزيان. علاش حيدنا الاخرين؟ لان الا كان داك الايكغيك كيساوي 1 ولا 3 راه ما غاديش يكون هذا ديفيزيبل بار 2. وتما قالوا لنا خص يكون قالوا لنا حددوا ايكغيك ساشون كو هذا العدد ديفيزيبل بار 2 هنا. اذا باش يكون ديفيزيبل بار 2 حنا حيدنا شي حاله تمايا. دابا شنو غنمشيو نشوفوا فوقاش غيكون هذاك سميتو ديفيزيبل بار 9.
اذا غنمشيو لهاد الحالات ونبداو نحسبوا. الا كان y يساوي 0 بنفس داكشي اللي درنا هنا قلنا غنمشيو نحسبوا لا سوم، حيت فوقاش كيكون شي عدد ديفيزيبل بار 9. الا كان لا سوم تاع سي شيفر تاع دوك الاعداد تاع داك العدد اودي يكون داك لا سوم تاع لي شيفر مالو مولتيبل تاع 9 ولا ديفيزيبل بار 9 بحال. اذا 5 بلس 3 بلس 2 بلس y شحال عطينا الايكغيك 0، دونك عطينا 5 زائد 3 هي 8 تعطينا 10. واش لو 9 ديفيزيبل بار ولا واش هذا العدد ديفيزيبل بار 9؟ لا، دونك اش نكتبوا بويسكو ولا كوم بحال بويسكو 10 ني با. انا غندير معكم الحاله الاولى ندريجي والحاله الاخرى يمكن نخليكم تكتبوا ني با ديفيزيبل بار 9 الور y راه ما عمرو ما يساوي صفر. اذا بور y كتساوي ما غنديرش لو 1 راه حيدناه غتبقى لنا ندوزها بالجوج. قلنا 5 بلس 3 بلس 2 بلس y غنمشيو نعطيو ل y جوج وغنحسبوها تعطينا 12. واش 12 ديفيزيبل بار 9؟ لا، دونك غنقولوا بويسكو 12 ني با ديفيزيبل بار 9 الور y ما عمرو ما يساوي شحال؟ ما عمرو ما يساوي جوج. غندوزو دابا 4 بور y كتساوي 4. قلنا 5 بلس 3 بلس 2 بلس y شحال غتعطينا؟ غادي تعطينا 14. واش 14 ديفيزيبل بار 9؟ لا، دونك غنقولوا الور y ما عمرو ما يساوي 4 بور y كيساوي شحال؟ 6. الا رديتو معايا راه نفس الاعداد هنا، اذا شحال غيكون y نضربو ما نلقاو هو 8. اذا قلنا 5 بلس 3 بلس 2 بلس ماشي نفس الاعداد ولكن كيتكون هنا بين المثال الاولاني والمثال ا و بي ماشي نفس العدد ولكن كيتكون من ميم شيفر زائد y. الا عطينا 6 عطينا 16 و 16 ديفيزيبل بار 9 غنقولوا نو. اذا غنقولوا بويسكو 16 ني با ديفيزيبل بار 9 الور y ما عمرو ما يساوي 6. دونك اش بقى لنا 8. اذا بور y ايكالا 8 قلنا غنلقاو لا الصوم هو 18. الا عطينا الاي 8 اذا غنديرو 5 بلس 3 بلس 2 بلس 8 غادي نلقاو هي 18. اذا غنقولو بويسكو هاد 18 ماشي، اذا بويسكو 18 اي ديفيزيبل بار، سمحوا لي الا كان شويه تاع الصداع شي خارج على السيطره تاعنا، عطينا نرجعوا لهادشي. اذا ديفيزيبل بار 9 الور y يقدر يكون كيساوي ماشي يقدر y كيساوي 8. دونك نقولوا كونكلوزيون هنايا لو شيفر y. اذا لو شيفر y pour que 5320 soit divisible par 9 et 2 شنو هو؟ y يساوي 8. دابا on passe à la question 3. Déterminer tous les nombres pairs. La question prochaine est là. Déterminer tous les nombres pairs qui sont divisibles par 4 et 5 et يكونوا compris entre 201 و 351. هذوك لي نومبر غنسميهم x. اذا غنخدم ب x. اذا غناخذ دابا غنحاول واخا تما. اذا سوا هذاك العدد اللي هذوك لي نومبر اللي غنقلب عليهم غنسميهم واحد المجهول x. اذا سوا x مالو اول حاجه اش قالوا لنا ديتيرميني لي نومبر بير. اذا سوا اكس ان بير مزيان. اذا كي سون قال لنا ديفيزيبل بار 4 اي 5 اي كومبري. اذا اي غناخذ اكس محصور بين شنو؟ بين 201 و 351.
مزيان. اذا اول حاجه واش اكس يقدر يكون كيساوي واحد في هاد 201 ولا 350؟ لا، علاش؟ لانه قال لهم بير، دونك يقدر ندير غير ستريكت، نقدر ندير ستريكت نقدر نخليوه ايوا. علاش قلت ستريكت؟ لان ما عمره ما يساوي 201 ولا 351. علاش؟ لان قال لنا بير، دونك نقدر ندير تما ستريكت قطعا. يلا تبعوا معايا. اذا بير الشرط تاع بير درنا كومبري. هاهي شنو بقى لنا؟ خص يكون داك الاكس ديفيزيبل بار 4 اي 5. مزيان. دونك نبداو ب 5 ساهله. اذا كوم اكس اي ديفيزيبل بار 5. دونك غير هادي غادي تحيد لنا شحال من عدد هنايا. اذا الور اكس غيكون كاين تمام. الا رديت البال هنايا شحال من عدد كاين هنايا؟ بزاف. غنحاول نحصرهم واحد شويه، غنقص منهم. هاد ديفيزيون بار 5 غتحيد لي شحال من عدد. دونك شنو هو اول عدد كبر من 201 ويكون ديفيزيبل بار 9؟ شنو هو قلنا؟ شنو هو العدد؟ هي 205. ولكن ردوا معايا البال 205 واش بير؟ لا. دونك شنو اللي تابعو؟ 210. مزيان. اشنو اللي تابع 210 ويكون ديفيزيبل بار 5؟ هو 215. ولكن انا رديت معايا 215 راني با بير ان بير. دونك شنو اللي تابع تاع 2015 2000 يا ودي 215 هو تابعو 220. اشنو اللي تابع 220؟ 225. ولكن 225 راه ان بير، حنا بغينا خص يكون اكس بير. دونك اللي تابعو هو 230. كنظنكم دابا فهمتوا اشنو اللي تابعو 240. علاش ما درتش 235؟ لانه ان بير، حنا خصنا يكون بير. هادشي اللي كاين في لا كيسيون. دونك شنو اللي تابعو 250 260. غنبقاو غاديين تالين، ما كاين اللي كتب داكشي. غنبقاو غاديين 260 270 280 290 300 310 300 تالين. راه درت تما 3 النقط حتى 350. مزيان. دابا هذيك ديفيزيل بار 5 حيدات لنا شي وحدين هنا، حيدتنا بزاف. مزيان. دابا شنو بقى لنا دابا؟ خص يكون سوا ديفيزيبل بار شنو؟ خص يكون ديفيزيبل بار 4. بار 4 تاودي. إذن قلنا إكس إي ديفيزيبل بار 4. مزيان. نرجعو لي كريتير دو ديفيزيبيليتي. فوقاش كيكون شي عدد ديفيزيبل بار 4 اش كنديرو؟ كنمشيو لدوك هذاك العدد اللي كيتكون من جوج الاعداد الاخرانيه. بحال دابا هنا 10 20 30 كنشوفوا غير دوك جوج الاعداد الاخرين. بحال دابا 240 باش نعرفوا واش ديفيزيبل بار 4 ولا لا، يكفي اننا نشوفوا هذا العدد، هذاك العدد اللي كيتكون من جوج تاع الاخرين. بحال دابا هنا 40 واش 40 ديفيزيبل بار 4؟ وي. دونك العدد كامل غيكون ديفيزيبل بار 4 اللي هي 4. دونك اون اكس ديفيزيبل بار 4. الور اكس غيبقى لنا. يلاه تبعوا معايا 210. واش 210 ديفيزيبل بار 4؟ باش نعرفوا ولا لا غنمشيو ناخذوا 10. كناخذوا غير دوك العدد اللي مكون من جوج الاعداد الاخرانيين 10. واش 10 ديفيزيبل بار 4؟ اذا الا رديت البال 10 راه محصوره بين 8 و 12. 8 ملتيبل تاع ديفيزيبل بار 4 و 12 ديفيزيبل بار 4، ولكن ما كاينش شي واحد بيناتهم. دونك 210 راه ني با ديفيزيبل بار 4. علاش؟ لان لو 10 ني با ديفيزيبل بار 4. غنديزو ل 220. واش 220 ديفيزيبل بار 4؟ وي. علاش؟ لان هاد ال 20 هادي ديفيزيبل بار 4. دونك اكس يقدر يكون كيساوي 220. واش يقدر يكون كيساوي 230؟ واش يقدر يكون كيساوي 230؟ غنشوفوا 30. واش 30 ديفيزيبل بار 4؟ ما عرفناش. جاك داكشي شويه صعيب في الحساب. الآلة الحاسبة 30 مقسومه على 4 غادي تعطينا 7 غتعطينا 7.5. اذا واش ديفيزيبل؟ لا، فيه الفاصله. دوك غندوزو ل 240. واش 240 ديفيزيبل بار 4؟ وي. علاش؟ لان 40 ديفيزيبل بار 4. 250. واش 250 ديفيزيبل بار 4؟ لا. علاش؟ لان 50 ني با ديفيزيبل بار 4. علاش 50 ني با ديفيزيبل بار 4؟ غندير 50 مقسومه على 4 غتعطينا 12. دونك غندوزو ل 60. واش 60 ديفيزيبل بار 4؟ علاش؟ لان 60 على 4 تعطينا 15. 260. 270. واش 270 ديفيزيبل بار 4؟ غناخذوا 70. غناخذوا عاد دوك العدد اللي مكون من جوج الارقام الاخرين. 70 مقسومه على 4 غتعطينا 17. دونك غندوزو ل 80. واش 80 ديفيزيبل؟ على 280 واش ديفيزيبل بار 4؟ وي. علاش؟ لان 80 ديفيزيبل. ردوا البال راه كاينه هنا 280 كاينه 280 290 وهي غاديه. غتبقى لنا 280. اشنو اللي تابع 280؟ 300. علاش ما درتش 290؟
لان 90 ني با ديفيزيبل بار 4. شنو يتابع 300؟ اشنو هو العدد اللي كاين هنا اللي تابع 300؟ هو 310. ولكن واش 310 ديفيزيبل بار 4؟ لا، غنرجعوا للحاله ديال 10 ني با ديفيزيبل بار 4. دونك لا، غندوزو 320 و 320 تابعها 340. واش 350 ديفيزيبل بار 4؟ لا، علاش؟ لان 50 با ديفيزيبل بار 4. اذا tous les nombres pairs qui sont divisibles par 4 I5 qui compris entre 201 و 351 وهما هذا. دابا غادي ندوزو ليكزرسيس 2. اكزرسيس 2 قالوا لنا لا بروميير كيسيون. واش كتقول لنا تمايا؟ اسكو لا اسكو لي زونتي سويفون سون بروميير ولا لا. نبداو ب 49. اذا بغينا نشوفوا واش 49 ايتا نونتي ولا ايتا نومبر برومي ولا لا. اون 49 شنو كتعرفوا على 49؟ ايتا اونتي ولا ايتا نومبر كاري اللي هي 7 او كاري اللي هي 7 فوا 7. اذا هنا يقدر نكتبوها هي 7 فوا كا. الكا في هذه الحاله هي 7 و7 ابارتينا ان. اذا لقينا 49 كتساوي 7 في كا. الوغ شنو؟ الوغ 7 ديفيز 49. دونك بارمي لي ديفيزور تاع 49 دونك يقدر نكتبو بحال هكا. نديرو لي ديفيزور تاع 49 كاين واحد والكبير فيهم هو 49 وإلا رديتو البال راه 7 تا هو ديفيزور. المهم على الاقل تما عنده 3 تاع لي، على الاقل عنده 3 تاع لي ديفيزور. اذا واش برومي؟ اشنو هو الديفينيسيون تاع برومي؟ اذا باش نقولوا واش نونتي برومي ولا لا خص يكون عنده اكزاكتومون 2 ديفيزور. اذا بويسكو هنا 49 الى او مينيموم 3 دونك راني با برومي. دونك ولا 2 49 ني با برومي. ندوزو ل 239. 239 بغينا نشوفوا واش 239 برومي ولا لا. الا رديتو مع العدد كبير شي شويه. اذا اول حاجه ممكن نفكروا فيها هو نشوفوا نستعملوا دوك لي كريتير دو ديفيزيبيليتي نشوفوا ياك ما عندوش شي ديفيزور. اذا واش هو بير؟ لا، حيت الا كان بير غتكون جوج كديفيزيو غنقولوا راني با برومي. هنا عطاونا ان بير. اذا نشوفوا لا سوم 2 زائد 3 هي 5، 5 زائد 9 هي 14. واش 14 ديفيزيبل بار 3 ولا 9؟ لا. دونك واش غنديروا هنا؟ ندوزو لا تكنيك. اذا قلنا الراسين كاري تاع 239 كتساوي تقريبا، غنهزو لا كالكول ونحسبو. دونك غنديرو الراسين تاع شحال؟ 239 تساوي عطنا 15 فاصلة. مزيان. دابا اش غنديرو هنا؟ غنمشيو نحددو لي نومبر بروميي لي كي سون انفيريور ا 15. دونك لي نومبر premier inférieur à 15.45 اللي كتساوي تقريبا راسين كاري تاع 239. شنو هما؟ غنحاول نجمعهم في هاد لونسوم. هاد فهاد لونسوم كاينه جوج، كاينه 3، 5 ب7 وكاينه 11 وكاينه 13. اذا غنشوفوا واش 239 واش ديفيزيبل بار لان دي سي نومبر برومي. اذا غنشوفوا واش ديفيزيبل بار 2. لا، علاش؟ لانه امبير. بيسكو امبير دونك راني با ديفيزيبل بار 2. واش ديفيزيبل بار 3؟ لا، علاش؟ لان قبيله فاش حسبنا لا سوم لقينا واقيلا 14. اذا بيسكو 14 ني با ديفيزيبل بار 3 دونك العدد كامل ما غيكونش ديفيزيبل بار 3. واش ديفيزيبل بار 5؟ لا، علاش؟ لان لو شيفر دونيتي تاع داك العدد هو 9. بويسكو 9 كيخالف 5 وكيخالف 5 دونك راني با داك العدد كامل 239 ني با ديفيزيبل بار 5. واش ديفيزيبل بار 7؟
اش غنديرو؟ غنهزو هاد لاله مولاتي غنديرو 239 مقسومه على 7 غتعطينا 34 مادام فيه الفاصله الخارج فيه الفاصله دونك ني با ديفيزيبل بار 7. ندوزو ل 11 مقسومه على 11 فيه الفاصله دونك ني با ديفيزيبل بار 11. غندوزو ل 13 مقسومه على 13 نديرو تساوي عطاتنا الفاصله. دونك هاد العدد ني با ديفيزيبل بار او كان من هاد لي نومبر هادو. دونك اش غنقولو؟ دونك كوم 239 n'est pas divisible par les premiers suivants. ملي كنقول لي بروميي زعما لي نومبر بروميي. لي بروميي 2 3 5 7 11 و 13. الوغ 239 مالو اي دابا غندوزو لو نومبر سويون هو 407. اذا 407 راه امبير دونك يقدر يكون برومي يقدر يكون لا. كون كان بير غنقولو ديريكتومون راه با برومي. علاش؟ لان لو سول برومي اللي كاين هو لو 2. دوك نستعملو لي كريتير نديرو داك لاصون 4 بلس 0 بلس 7 تعطينا شحال؟ تعطينا 11. 11 ني با ديفيزيبل لا على 3 ولا على 9 دونك ما نقدرو نديرو والو. غنرجعو لا تكنيك. اون الراسين كاري تاع 407 غنحاول نسربي شي شويه لا ميم تكنيك غادي تعاود. غنهزو هادي وغنديرو الراسين كاري تاع 407 تساوي عطاتنا 20 فاصله. دوك غنمشي نشوف كاع لي نومبر برومي اللي صغر من 20. هنا عطاتنا 20 فاصله شحال قلنا؟ فاصله 16 زائد شي تخربيق اخرى. دونك اشنو هما؟ دونك هنا ما غنحاولش الريداكسيون غديرو بحال هكا صافي. دونك غنحدد نيشان سميتو نحاول نسربي شويه بلا ما نعاود نريديجي صافي. ريداكسيون غديروا نفس الشيء اللي كاين هنا. دونك اش غنشوفوا شنو هما كاع لي نومبر برومي اللي صغر من 20 اللي هما كاينه 2 3 5 7 اللي تابع 7 هو 11 13 17 و 19. هادو هما لي نومبر برومي. غنمشيو نشوفوا 407 واش ديفيزيبل بار واحد على هاد لي نومبر. الا كان شي واحد فيهم كيقسم 407 راه ني با برومي. كان حتى واحد فيهم ما كيقسم 407 ديك الساعه غيكون برومي بحال الحاله تاع 239. دونك واش ديفيزيبل بار 3 لا. واش ديفيزيبل بار 5 لا. علاش؟ لان في الاخر هنا في العدد الوحدات ما كاين لا 0 ولا 5. واش ديفيزيبل بار 7 الله اعلم. غنديروا 407 مقسوم على شحال قلنا؟ على 7 تساوي فيه الفاصله ني با ديفيزيبل بار 7. 407 مقسومه على 11 37. اذا نكتبوا هنا قلنا 407 شنو كتساوي؟ كتساوي 11 مضروبه في 37. معنى اخر كتساوي 11 مضروبه في كا افيك لوكا غناخذو هو 37 ابارتينا ان. دونك اش ممكن نقدروا نقولوا هنا دابري لا ديفينيسيون غنقولوا بان 11 ديفيز. الوغ 11 ديفيز 407. دونك بويسكو 11 ديفيز 407 دونك واش يتم برومي؟ لا. علاش؟ لان باش يكون برومي خص يكون عنده اكزاكتومون دو واحد ونفسه. هنا لقينا واحد اخر اللي هو 11 دو بلا ما تكمل. دونك 407 ني با برومي. او بلا ما نطولوا في الحساب غندوزو لو نومبر الاخر. كنحاول نسربي باش ما نطولش في لا فيديو. ندوزو ل 1559. دوك غنشوفو هنا واش نقدر نستعملو لي كريتير ولا شي حاجه. الا حسبنا لاصوم تاع 6 شيفر تمايا غنلقاو 1 زائد 5 زائد 5 زائد 9 هي شحال؟ هي 20. 20 ني با ديفيزيبل لا بار 3 راه با 9. دونك ندوش غنديرو هنا نرجعو لا تكنيك. قلنا الراسين كاري تاع 1559 كيساوي تقريبا نهزو هاد لاله مولاتي غنديرو هي الراسين تاع 1500 شنو هادشي ندير 1559 لا راسين كاري تاعها إيكال
كتساوي تقريبا 39.48. دوك غنمشيو نشوفو كاع لي نومبر برومي اللي صغر من هاد العدد. درك قلنا لي نومبر بروميي inférieur à 39. شنو هما؟ نحاول نجمعهم في هاد لونسومبل. شنو هما؟ هي 2 3 5 7. هادو حاولوا تحفظوهم: 11 13 17 19 23 29 31 و 37. بالي غادي نطاطلونا في الحساب. يلا نشوفوا واش كاين شي واحد هنا كيقسم 1559. واش ديفيزيبل بار 2؟ لا، علاش؟ لانه هذا امبير. واش ديفيزيبل بار 3؟ قبيله فاش حسبنا لقينا واقيلا 20. دونك بيسكو 20 با ديفيزيبل بار 3، دونك العدد كامل با ديفيزي بار 3. واش ديفيزيبل بار 5؟ لا، علاش؟ لان هنايا في هاد البلاصه 9 ما كاينش 0 ولا 5، كاين 9. واش ديفيزيبل بار 7؟ الله اعلم، غنهزو على حسيبه. و59 مقسومه سيدي على 7 تعطينا في الفاصله ني با ديفيزيبل بار 7. ندوزو 11. 1559 مقسومه على 11 تساوي ني با ديفيزيبل بار 11. هنا مقسومه على 1559 مقسومه على شحال؟ مقسومه على 13 تساوي في الفاصله ني با ديفيزيبل بار 11. تبعوا معايا، مقسومه على 13 وقيلا ياك وصلت؟ لا، على 17. 1559 نفيريفي راه الا مشينا ترقزناه نقدر نقولوا راه برومي وهو ماشي برومي. مقسوم على 13 بشويه. 1559 مقسومه على 13 تساوي نبقى ديفيزيرو بار 3. ندوزو 17. 1559 مقسومه على شحال قلنا؟ 19. لا 17 تساوي لا مقسومه على 19 دابا. مقسومه على 19 ناني با ديفيزيبل. مقسومه على 23. 1559 مقسومه على شحال؟ 23 تساوي لا ني با ديفيزيبل على 23. بقات لنا 3 29 31 37. 1559 مقسومه على 29 في الفاصله ني با ديفيزيبل بار 29. بقات لنا 31 مقسومه على 31 تساوي ني با ديفيزيبل على 50. 1559 مقسومه على بقات لنا 37 تساوي ني با ديفيزيبل. دونك لقينا حتى شي واحد فهادو ما كيديفيز ما كيقسم. دونك اش نديرو هنا؟ اذا بويسكو pour toute P à partir de l'ensemble 2 3 5 7 11 23 37 puisque pour toute P on a 1559 n'est pas divisible par P. alors شنقولوا 1559 مالو اي بروميي. دابا غندوزو للعدد الاخر اللي هو 8367 بنفس الطريقه. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال لنا ديكومبوزي لي نومبر سويفون اون برودوي دو فاكتور برومي. اذا نبداو بالعدد الاولاني. قلنا 27 مضروبه في 24. بغينا نلقاو لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور برومي. دونك هنا يا غنمشي ندير في الطريقه تاع القسم ولا نديروها غير في صر واحد. يلا 37 نكون نقسموها شي 27 شنو هي 9 في 3. 9 في 3 وشنو هي 9؟ هي 3 أس 2. بمعنى اخر 37 كامله راه هي 3. 27 هي 3 أس 3 مضروبه في 24. شنو هي 24؟ هي 8 في 3. واش درت لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دي فاكتور برومي؟ لا، رديت البال 8 راه ني با برومي. دوك غنديك 8 خصنا نصرف هذا هي. يلا تبعوا معايا. هي 3 أس 3. شنو هي 8؟ هي 2 أس 3. ما بانتش لك
دير 8 هي 4 في 2، ومن بعد ديك 4 راه هي 2 في 2، 2 في 2 هي 4 وما 2 هي، دونك عطينا في الاخر 2 أس 3 ها هي مضروبه في 3. اذا هي نقدر نلون داكشي كيما بغيت. عطاتنا هنا 3 أس 3 مضروبه في 3 أس 1، غنجمعوا الأسين غتعطينا 3 أس 4. دونك هذه هو لا ديكومبوزيسيون ليليمون بروميي ولا اون فاكتور بروميي تاع 27 مضروبه في 24. نديرو هنا الور. وقت ما كتبت تساوي نكتب هاد الجي ولا هاد الجي، خصني نكتب شي حاجه هنا بحال دابا اون، كتبت اون كتبت هنا تساوي، كتبت قبل تساوي عمرت هنا وعمرت هنا، خصني نكتب هنا شي حاجه. دابا هنا خليت قبل تساوي خاوي، دونك خليت انا ما نكتب لا دونك لا والو، ولكن هنا كتبت الالور، كتبت هنا وهنا خصني نكتب هنا شي حاجه، نكتب دو ولا الور ولا بارتويت باش حاجه. دونك هذه هي لا ديكومبوزيسيون اللي اون برودوي دي فاكتور بروميي تاع 27 مضروبه في 24. غندوزو دابا 63 مضروبه في 100 اون 63 مضروبه في 100. بغينا نديرو ليها ديكومبوزيسيون. 63 راه درتو معايا هي 21 في 3، هي 21 في 3. واش درت لا ديكومبوزيسيون؟ لا، بالنسبه ل 63 راه باقي ما كملتش. علاش؟ لان 21 ني با بروميي، 3 بروميي مزيان. وشنو هي 100 اللي كنعرفوا على 100 هي 10 أس 2. تبعوا معايا شنو هي 27. هادو 21 براسها ودي ماشي 27، 21 براسها غندير ليها لا ديكومبوزيسيون هي 7 في 3. 7 في 3 هي 21 ومع 3 واش 10 بروميي؟ لا، دونك ديك 10 براسها خصني ندير لها تفيك، هي 2 في 5 وأس 2 هي. دوك عطينا 7 مضروبه في 3 لا بويسونس 2. انا غنفرق دوك هذاك لا بويسونس غتعطينا هي 2 أس 2 مضروبه في 5 أس 2. نحاول نرتب هاد لي برومي، نحاول نرتبهم من الصغير للكبير. غتعطينا 2 أس 2 مضروبه في 3 أس 2 مضروبه في 5 أس 2 مضروبه في 7. بغيتي تفيريفي واش هادشي صحيح، حسب هادشي، شوف واش حسب هادشي وشوف واش غترجع لهادشي. كاين هنايا الان واخا قبل، كاين هنا في المثال باش يدير لا ديكومبوزيسيون، كاين اللي غيمشي يهز آلة حاسبه ويحسب 27 مضروبه في 24. الا مشيتي تحسبتي هذه زدت عليك الحساب. من الاحسن دير مادام هنا كاين البرودوي، دونك راه مساعدك انت في الديكومبوزيسيون اون برودوي. ردوا البال، لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي راه فيها البرودوي. دونك هذا البرودوي عندك تمشي تحسبها، الا حسبتيها غير غادي تعقد عليك الحساب. دونك هذه هي لا ديكومبوزيسيون، راه 2 و3 و5 ها هما هادو لي برومي اللي كاين في ديك لا ديكومبوزيسيون. غندوزو دابا ل 18 أس 2. قلنا 18 أس 2 مضروبه في 13 في 12 أس 3. بغينا نديرو ليها لا ديكومبوزيسيون. دونك هنا عندكم شي واحد يمشي يهز على حسبه ويبدا يحسب، لا راه فيها البرودوي مزيان. دونك غير هي محلوله شي شويه غنزيدو نحلوها. دونك تعطينا 18 أس 2 اللي هي شحال؟ اللي هي 6 في 3، واللي نقدر نديروها هي 9 في 2، هي 9 في 2 أس 2. و 12 هي 4 في 3، 4 في 3 مزيان. شنو هي 9 هي 3 أس 2. هذيك 9 راه ماشي برومية، دونك براسها يقدر نديروا لها ديكومبوزيسيون هي 3 أس 2 نضربها في 2. وما تنساوش هاد أس 2 هادي و4. واش 4 برومية؟ لا، دونك شنو هي لا ديكومبوزيسيون تاعها؟ هي 2 أس 2 نضربها في 3 أس 2. عطاتيني هنا هي 3 أس 2 لو تو او كاري، 3 أس 2 كلشي أس 2. عطاتينا 3 أس 4 مضروبه في 2 أس 2. هاد 2 أس 2 الكل أس 2 عطاتينا هي 2 أس 4 مضروبه في 3 أس 2 غنفرقوا عليها مزيان. دونك عطاتينا 2 أس 2 مضروبه في 2 أس 4 هي 2. مادام هنا عندنا نفس الاساس دونك غنجمعوا الاسين. عطاتنا 2 زائد 4 هي 6 مضروبه في شنو؟ هنا عاوتاني عندنا 3 أس 4 مضروبه في 3 أس 2 عطانا هي 3 أس حتى هي 6. احنا وصلنا هنا 2 و3 راه سون دي نومبر بروميي. دونك هذه هي لا ديكومبوزيسيون تاع العدد. دابا غندوزو ل 5292. دونك هذه نشوفوا كيفاش غنديروا ليها. دوز لاباج جديده. دونك غنديرو هنا 5292. بغينا نديرو ليها لا ديكومبوزيسيون. دونك هنا غنرجع للطريقه القديمه. علاش؟ لان ما بانش لي هذيك كتكتب على شكل جداء مضروبه في شي حاجه. دونك 5292 مقسومه على شحال؟ على لو بروميي نومبر بروميي اللي هو 2. غتكون ديفيزيبل بار 2. علاش؟ لان راه هذا كامل بير. دونك عطينا هنا نقسمو على 2 وتعطينا 2646. هذا راه بير. دونك راه
باقي قابل للقسمة على جوج مقسومة على جوج تساوي مقسومة على جوج غتعطينا 1323. هذا باقي ماشي بير، دونك ما غيكونش ديفيزيبل بارتو، دونك سالينا مع جوج غندوزو لو نومبر بروميي اللي تابع جوج اللي هو 3، دونك غنديرو 1323 هادشي 1323 مزيان مقسوم على شحال؟ مقسوم على نشوفو 3 مزيان، دونك غتعطينا 441. نزيدو نقسمو على 3 مقسوم على 3 غتكون ديفيزيبل بار 3. علاش؟ لان لا الصوم هنا يعطينا 9، دونك راه باقا ديفيزيبل بار 3، دونك على 3 غتعطينا شحال؟ 147. واش باقا ديفيزيبل بار 3 اش غنديرو لا الصوم عطاتينا 5 زائد 7 اللي هي 12، دونك راه باقا ديفيزيبل بار 3 مقسوم على 3 تساوي 49. واش 49 ديفيزيبل بار 3؟ لا، علاش؟ لان الا درنا 4 زائد 9 غتعطينا 13 راه برومي ني با ديفيزيبل بار 3. دونك اش غنديرو هنايا؟ الا كتلاحظوا شنو هي 49 راه هي 7 أس 2، دونك عطينا 7 عطاتنا الخارج 7 مقسوم على 7 نيت عطاتنا 1. دونك هنا الور لا ديكومبوزيسيون تاع 5292 شنو هي جوج، هنا كاينين جوج هي جوج أس 2 مضروبه في 3، كاينين 3 تاع الثلاثاويات هي 3 مضروبه في 3 أس 3 مضروبه في 7 أس 2. هذه هي لا ديكومبوزيسيون تاع هذاك العدد. دابا غندوزو للعدد الاخر. قلنا شنو 640 على بيسونس 5 مضروبه في شحال؟ 144. يلاه تبعوا معايا هذيك 640 نقدر نكتبوها هي 64 مضروبه في 10 مزيان. دونك حنا دونك هي 64 مضروبه في 10 لو تو على بيسونس 5 مضروبه في 144. الا رديتو البال معايا هادي خصكم تكونوا عارفينها 12 أس 2 اش كتساوي 144. دونك هي 12 أس 2 مزيان. شنو هي 64؟ اشنو اللي كنعرفوا 64؟ هي 8 أس 2 هو لو كاري تاع 8، اذا هي 8 أس 2 مضروبه في 10 لو تو لا بيسونس 5. هاد 12 هي 4 في 3. شنو هي 4؟ هي 2 أس 2، اذا هي 2 أس 2 مضروبه في 3 هذه هي 12. وما تنساوش تجيك او كاري تساوي شنو هي 8؟ هاد 8 براسها راه باقي ما درناش ليها لا ديكومبوزيسيون. دونك اي عدد لقيتي خصك دير ليه لا ديكومبوزيسيون. شنو هي 8؟ هي 2 أس 3 هي أس 2. وشنو هي ديكومبوزيسيون تاع 10؟ هي 2 في 5. وما تنساوش لو تو لا بيسونس 5 مضروبه مزيان. دونك تعطيني هنا نفرقوا الاس، دونك تعطيني 2 أس 2 كلشي أس 2 تعطينا أس 4 مضروبه في 3 أس 2 مزيان. هذه غتعطينا 2 غتعطينا 2 أس 6 مضروبه في 2 هي 2 أس 7 مضروبه في 5 لو تو لا بيسونس 5 فوا 2 لا بيسونس 4 فوا 3 بيسونس 2. هادي 2 أس 7 2 أس 7 أس 5 هي تعطينا 2 أس 7 في 5 هي 35. 7 مضروبه في 5 تساوي 35 مضروبه في 5 أس 5 مضروبه في 2 أس 4 مضروبه في 3 أس 2. 2 أس 35 مضروبه في 2 أس 4 غنجمعوا الأسين عطاتنا هي 2 أس 39 مضروبه في 3 أس 2 مضروبه في 5 أس 5. هذه هي لا ديكومبوزيسيون تاع هذا العدد كامل. نحاولوا نحبسوا هنا. في الفيديو الجاي ان شاء الله نكمل لكم ليكزيرسيس 2. ما بغيتش الفيديو طوال بزاف، نحاولوا نحبسوا هنا.